السلام عليكم طلبة. اليوم إن شاء الله جينا معكم فيديو جديد. Les relations très importantes de chimie générale IS1. قبل ما نبداو لا فيديو ديالنا كنتمناو ديروا اشتراك تفعيل زر الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا على شكل نوتيفيكاسيون ان شاء الله. يلا نبداو. اهم علاقات اللي كنستعملوها في الشيمي جينيرال باش نضبطوا القواعد ديالنا وان شاء الله نحصلوا على نقطة مزيانة في الامتحان. اول علاقة اللي كنحتاجوها هي دلتا اش، l'enthalpie de chaleur. Delta H égale la somme de produits moins la somme de réactifs. هلا طريقة أخرى، دلتا H égale دلتا H2 moins دلتا H1 اللي هادو هما لي رياكتيف وهادو هما لي برودوي. دلتا H2 هما لي برودوي. ملي كنحسبو هادو كيكون عندنا سؤال متعلق بهاد العلاقة هادية اللي هو est-ce que la réaction est exothermique ou endothermique ou athermique. كنعرفوهم. و دلتا اش إلا كانت دلتا اش أكبر أصغر من الصفر la réaction est exothermique. وإذا كانت عندنا دلتا اش أكبر من الصفر، دلتا اش أكبر من الصفر كتكون عندنا لا رياكسيون اي اندوثيرميك. اي اندوثيرميك. إلا كانت عندنا دلتا اش égale à 0 la réaction est athermique. يعني ملي كنحسبو بهاد العلاقة هادي كنحصلو على دلتا اش أصغر من الصفر كتكون عندنا لا رياكسيون اي اكزوثيرمي، يعني كيكون رافض للحرارة. داك لا رياكسيون ما كتكونش داخلة فيه الحرارة. إلا حصلنا على دلتا اش أكبر من الصفر لا رياكسيون اي اندوثيرمي، داك لا رياكسيون ماس للحرارة، يعني الحرارة كتدخلنا في داك لا رياكسيون. إلا كان دلتا اش إيكال أ زيرو دونك لا رياكسيون اي اتيرميك. اصلا داك لا رياكسيون داك التفاعل اللي كيكون عندنا هو اصلا حراري، يعني فيه الحرارة. ننتقلوا دابا للعلاقة الثانية، وهذه هي اللي قلنا دلتا اش اللي هي لونطالبي دو شالور. دابا ننتقلوا للعلاقة الثانية. شنو هي دلتا جي. دلتا جي إيكال دلتا اش موان تي فوا دلتا اس. دلتا جي اللي هي لونطالبي ليبر
انتالبي ليبر دلتا اش اللي هي قلنا لونتالبي دو شالور انتالبي دو شالور دي لا température et delta S اللي هي l'entropie هذه هي العلاقة اللي كنحسبوا بها دلتا جي. وهاد دلتا جي ايضا كيكون عندنا واحد السؤال متعلق بها اللي غنشوفوا واش لو سيستيم اي ايكيليبر، يعني داك لا رياكسيون شمن النظام اللي عندنا، واش اون ايكيليبر ولا عندنا سبونطانيمون ولا ما عندناش تطور. غنشوفوا كيتعلق يا دلتا جي، الدلتا جي تساوي الصفر. لو سيستيم كيكون عندنا لو سيستيم ولا لا رياكسيون، لو سيستيم ولا لي رياكسيون بحال سيستيم en équilibre. en équilibre كون عندنا دلتا جي أصغر من الصفر كيكون عندنا لو سيستيم évolue spontanément. وكيكون عندنا دلتا جي. إلا لقينا دلتا جي أكبر من الصفر با ديفوليسيون. ملي كيكون عندنا إلا لقينا دلتا جي تساوي الصفر كيكون عندنا لو سيستيم اون ايكيليبر، يعني كيكون عندنا السهم ما بين لا رياكتيف الى رياكسيون متبادل. انا هيدا كما كنستعملو كنشوفوه دائما. لو سيستيم ايفوليي سبونطانيمون، يعني كيمشي من الرياكتيف كيكون عندنا سهم واحد من الرياكتيف فيغ لو برودوي، ما كيكونش عندنا تبادل. الا كان دلتا جي ايغال ا زيرو با ديفولوسيون، ما كيكونش عندنا التطور داك الساعه. اذا حتى ديك الرياكتيف ما غيعطيوناش دي برودوي، بقى زيرو، غيبقاو لنا دي رياكتيف كما هما. دابا ندوزو لعلاقه اخرى. العلاقه التاليه اللي غنشوفوها اللي هي لونطالبي ستوندار، هي دلتا اش دوغري. كنزيدوها كنفرقو ما بين لونطالبي و لونطالبي ستوندار بهاد الزيرو ديال دوغري. هي لا سوم ديال دلتا اش ديال برودوي موان لا سوم ديال دلتا اش دوغري ديال رياكتيف. هادي لونطالبي ستوندار. لونطالبي ستوندار لونطالبي ستوندار
الاخرى دلتا اش بلا هاد زيرو لونطالبي، وهادي لونطالبي ستوندار اللي كنديرو نفس العلاقة غير كنزيدو هاد الدوغري هادي. والعلاقة الاخرى اللي هي لونطالبي ليبر ستوندار اللي كنسمعو لونطالبي ليبر ستوندار شنا هي؟ لونطالبي ليبر ستوندار اللي هي دلتا جي دوغري. اذا دلتا جي كنزيدوها الدوغري هادي هي لونطالبي ليبر ستوندار. العلاقة ديالها شنا هي دلتا جي دوغري ايكال دلتا اش دوغري موان تي فوا دلتا اس دوغري. اي نفس العلاقة شكون نزيدوها؟ هاد الزيرو ديال الدوغري هو اللي كيفرق لنا. اذا هادي هي اونطالبي ليبر ستوندار اونطالبي عفوا اونطالبي ليبر ستوندار هادي لونطالبي ستوندار اونطالبي ستوندار هادي لا تمبيراتور هادي انتروبي ستوندار. انتروبي ستوندار هادو هما العلاقات اللي كنستعملو الترموديناميك. دابا غنشوفو العلاقة اخرى ديال كومون كالكولي لا كيفاش كنحسبو هاد دلتا اس الا ما عطاوهالناش. يعني اغلبية ديال التمارين كيعطيو دلتا اس محسوبة. في حالة ما عطاوهالناش كيفاش غنحسبوها؟ غنحسبوها انطلاقا من هاد العلاقة هادي اللي هي دلتا جي دوغري ايكال دلتا اش دوغري موان تي فوا دلتا اس دوغري. غنرد هادي تي فوا دلتا اس غنردوها الجهة هادي رجع لنا هي موان تي فوا اس دلتا اس ايكال دلتا جي دوغري موان دلتا اش دوغري. هاد الموان نديرو هنا دلتا اس الموان تي غنديوها الجهة هادي ايكال دلتا جي موان دلتا اش سور تي العلاقة اللي كنحسبو بها دلتا اس. تو سامبلومون هادي قلنا في حالة الا ما عطاوناش هاد دلتا اس في التمرين محسوبة. الا عطاونا دلتا اس في التمرين محسوبة شنو كنديرو؟ كنديرو دلتا اس ايكال على الصوم دو دلتا اس دو برودوي لا صوم دلتا اس ديال برودوي موان لا صوم ديال دلتا اس ديال الرياكتيف كنحسبو دلتا اس عادي. هادي اذا في حالة اذا عطاونا الدلتا اس محسوبة كيعطيونا جدول فيه الدلتا اس محسوبة يعني في المعطيات ما غتحتاج انك تحسبها. ودابا ندوزو باش نشوفو العلاقة
أخرى اللي كنحسبو بي اش. باش كنحسبو بي اش انطلاقا من العلاقة ديال بي اش ايكال موان لوغ ديال اش تروا او بليس. كنحسبو موان لوغ ديال اش تروا او بليس اش تروا او بليس اللي هو كيساوي لنا موان لوغ ديال ان سور في اللي كتساوي لنا هي ان. شنو كتساوي لنا؟ ان كتساوي لنا هي ام لا ماس دو موليكول على لا ماس مولير. يعني غنعوضوها هنا موان لوغ ديال ام على ام على في اللي هي موان لوغ ديال ام سور ام فوا في. وكنحسبو كنشوفو لا ماس دو موليكول اللي عاطينا ولا ماس موليكولير ديال لا موليكول كامله وفي الحجم اللي عاطيناهما في التمرين. كنشوفوه كنديرو تطبيق اعدادي موان لوغ كتخرج لنا هنا النتيجه. كنجيو كنديرو بي اش ايكال موان لوغ ديال داك النتيجه اللي لقينا هنا كتعطينا بي اش ايكال بي اش. وهذه هي العلاقه اللي كنستعملوها، هي هذه بالاطار. دابا ندوزو نشوفو العلاقه اللي كنحسبو بها لا سوليبيليتي. سوليبيليتي الغولاسيون ديالها يعني سهله. كنشوفو اس عندنا مثلا عندنا نديرو واحد لا رياكسيون سي اش 3 سي او او اش بلس بلس اش دوزو. شنو غيعطينا؟ هي سي اش 3 سي او او موان بلس اش 3 بلس اش 3 بلس. لا سوليبيليتي شنو غتساوي لنا؟ خارج التفاعل على المتفاعلات. خارج التفاعل هما لي برودوي والمتفاعلات هما لو رياكتيف. عندنا غتجينا هي سي اش 3 سي او او موان فوا اش 3 او بلس على سي اش 3 سي او او اش. وهذه كتساوي زيرو ما كنكتبوهاش. اش دوزو يعني الماء. هذه كتساوي واحد. شنو غيبقى لنا في السوليبيليتي؟ هي اس ايكال ا سي اش 3 سي او او موان فوا اش 3 او بلس. هادي غنعوضوها اس هي solubility كونت اس. هادي هي اس هادي هي اس solubility ايكال اس او كاري ايكال. كنشوفو القيمة هادي كيكون عاطينا القيمة ديال شحال كتساوي وهادي القيمة ديال شحال كتساوي وكنحسبوها. كنضربو هادي في هادي وكتخرج لنا النتيجة هنا إذا كنكونو حصلنا على لا سوليبيليتي. دابا غننتقلو نشوفو كيفاش كنحسبو الدوغري
في واحد الكومبوزون. دائما في الدوغري كيعطيونا دي كومبوزون اللي فيهم اكسجين والهيدروجين. علاش؟ لحيتاش هما اللي كنعرفوهم شحال القيمه ديالهم. بالنسبه للاكسجين لو نومبر دوكسيجين يساوي لنا ناقص جوج. نومبر د الهيدروجين كيساوي لنا واحد. باش نحسبو الدوغري مثلا عطاونا HCl، غنحسبو الدوغري ديال HCl في هاد العنصر هذا. HCl شنو هي؟ هنا نديرو التفاعلية H بلس Cl موان اللي هي واحد HCl واحد Cl. غنحسبو حنا الدوغري، عارفين بلي الهيدروجين كيساوي واحد، غنعوضو اللي هي واحد في واحد زائد واحد في الCl ما عارفيناش شحال الدوغري ديالو حنا. Cl إيكال زيرو، إذن هي واحد في واحد هي واحد زائد واحد Cl. حنا ما عارفينش Cl شنو كتساوي صفر. غنرجعو هذا لهنا اللي غيرجع لنا اللي هو لقنا واحد Cl إيكال هذا غيرجع لنا لهنا، غيرجع لنا ناقص واحد. إذن Cl يساوي لنا ناقص واحد على واحد اللي هي ناقص واحد. إذا الدوغري ديال Cl في هذا الكومبوزون هذا شحال؟ اللي هو ناقص واحد. ها هو Cl. هنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى تكونوا تبعتوا الفيديو من الأول حتى الآخر باش تستفدوا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله. وما تنساوش تفعيل الاشتراك وزر الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا إن شاء الله على شكل نوتيفيكاسيون. السلام عليكم.